اللهم لا تجعلني أطرق بابا ليس لي. اللهم لا تسمح لحب ناقص أن يدخل حياتي، ولا تعلق روحي بما ليس لها. اللهم فرحة لا حزن بعدها. اللهم لا تجعلني أطرق بابا ليس لي. اللهم لا تسمح لحب ناقص أن يدخل حياتي، ولا تعلق روحي بما ليس لها. اللهم فرحة لا حزن بعدها. اللهم لا تجعلني أطرق بابا ليس لي. اللهم لا تسمح لحب ناقص أن يدخل حياتي.